مرحبا، في هالفيديو بنستكمل chapter 7 وحديثنا عن الفوتوسينثيسيس. تحكينا عن البيجمنتس، تحكينا عن اللايت رياكشنز. الحين نروح المرحلة اللي عقب اللي هي الكالفن سايكل. الكالفن سايكل فيها 3 مراحل. أول مرحلة carbon dioxide fixation، بعدين carbon dioxide reduction، بعدين regeneration of RUBP. انزين بنتحكي عنهم بالتفصيل. فالكالفن cycle is a cyclic series of reactions that occur after the light reactions producing carbohydrate. الكالفن cycle هي عبارة عن دورة، يعني دورة تكون على شكل سلسلة، أو عفوا سلسلة تكون على شكل دورة من التفاعلات. انزين طبعا متى يصيرون عقب اللايت رياكشنز. وشنو اللي ينتج عنهم كربوهيدرات، اوكي، اللي هو البرودكت الرئيسي مال الفوتوسينثيسيس. اوكي انزين ليش اسمها كالفن سايكل؟ The cycle is named for Melvin Kelvin. هذا العالم مالفن كالفن اللي هو وش سوى عشان يسمون السايكل على اسمه؟ used a radioactive isotope carbon 14 to trace the reactions. استخدم الايزوتوب كربون 14 عشان يتبع الرياكشن، فسموا الكالفن سايكل على اسمه. انزين الكالفن سايكل نقدر نسميها ال C3 photosynthesis، وبقول لكم عقب ليش ال C3 photosynthesis. انزين طبعا احنا ندري ان المتفاعلات اللي يدشون الفوتوسينثيسيس هم الواتر موليكول والسولار انرجي والكربون دايوكسيد. الواتر موليكول والسولار انرجي شفناهم دشوا في اللايت رياكشنز، بس الشيء اللي ما بدش دايركت على الكالفن سايكل اللي هو CO2. فهذا CO2 لين دش، اول ما يدش طبعا الكالفن سايكل تصير في الستروما، فهو أول ما يدش الستروما يعني لين يجيكم ضيف في البيت لازم أحد يستقبله، صح؟ فاللي يستقبل CO2 الكربون دايوكسيد هو موليكول اسمه RUBP. انزين يستقبله يقعد وياه وكذي. أول شي عندكم الكربون دايوكسيد فيكسيشن، بعدين كربون دايوكسيد ريدكشن، بعدين لأن احنا في البداية كلش في البداية أول ما جاء CO2 استخدمنا ل RUBP، فإحنا لازم ال RUBP اللي استهلكناه نرد نسويه مرة ثانية، نسوي له regeneration، يعني لأن أكيد يعني ما بنسوي هالعملية وخلاص، لازم بنكررها، صح؟ الكالفن سايكل بتتكرر مرة ورا مرة. أوكي انزين the first step of the Kelvin cycle is of course the carbon dioxide fixation. Atmospheric CO2 enters the stroma of the chloroplast via the stomata of the leaves. Okay, via يعني بواسطة. okay, فالatmospheric CO2 CO2 مال الجو برا يعني يدش للستروما مالت الكلوروبلاست. طبعا يدش عن طريق ويش؟ يدش عن طريق الستوماتا اللي في الليفز. انزين يدش قلنا من اللي يستقبله ال RUBP. CO2 is attached to RUBP ribulose 1,5 biphosphate، هذا اسمه. اوكي الاختصار ماله RUBP. اوكي طبعا هذا ال RUBP هو عبارة عن 5 carbon molecule. انزين فقلنا هذا ال RUBP اللي هو 5 carbon molecule صار له attachment ويا CO2 1 carbon molecule، 5 ويا 1 صار عندنا 6 carbon molecule. انزين هذا 6 carbon molecule ما بيتم، لا بينقسم قسمين. اوكي splits into 3 carbon molecules نفس ما قلنا. ال RUBP هذا صار ويده صاروا 6 carbon molecule. ال 6 carbon molecule اللي بيطلع لي بقسمه بالنص، بيطلعون لي 3 carbon molecules اسم كل واحد منهم 3PG. اوكي
بعدين طبعا هذا reaction is accelerated by RUBP carboxylase. هذا الانزيم اللي بنستخدمه RUBP carboxylase اللي هو انزيم روبسكو. اوكي، يعني ممكن ما يكتبون لكم RUBP carboxylase، ممكن يكتبون لكم روبسكو، نفس الشيء. انزين، طبعا هذا الانزيم احنا ندري ان الانزيم شنو، الانزيم عبارة عن بروتين، صح؟ يقول لكم هذا الانزيم روبسكو او RUBP carboxylase comprises 20 to 50% of the protein content of the chloroplast. يعني هذا الروبسكو يشكل 20 إلى 50% من المحتوى البروتيني في الكلوروبلاست. يعني عندنا كمية زينة منه، يعني تعتبر إنها كمية واجد. إنزين CO2 now fixed because it is part of a hydrocarbon. carbohydrate. اوكي، فبما ان احنا خلاص يعني سوينا فيكسيشن للCO2 هو صار جزء من كربوهيدرات. انزين، فخلصنا الفيكسيشن هو عبارة ان احنا ويش نجمع CO2 يا RUBP يطلع لنا 6 كربون مولكيول. طبعا هذا ما بيتم 6 كربون مولكيول، شو بيصير فيه؟ بيصير 3PG. انزين 3PG. هذا ال 3PG بعدين بنغيره. اوكي، يعني الحين اهم شي سوينا فيكسيشن، خلاص طلعنا بال 3PG مالتنا اللي نبيها. بعدين ننتقل لمرحلة ثانية اللي هي الريدكشن. انزين reduction of carbon dioxide. Each of the two 3PG molecules undergoes reduction to G3P. يعني كل واحد من هالاثنين 3PGs اللي طلعنا بهم من مرحلة الفيكسيشن، كل واحد من دلين بيصير له reduction، بيتحول ل G3P. اوكي، G3P اللي هو glyceraldehyde 3 phosphate. انزين، بس هذا التحول يعني بيتم على خطوتين. انزين، الخطوة الأولى إن إحنا بنستخدم ATP. انزين، عشان شو نسوي؟ عشان نسوي phosphorylation لل 3PG. اوكي، نسوي phosphorylation لل 3PG. لين سوينا phosphorylation لل 3PG بيتحول إلى BPG. اوكي، اللي هو 1,3 باي phosphoglycerate. اوكي، 1,3 باي phosphoglycerate. انزين، هل احنا بنوقف عند هالحد؟ لا، قلنا خطوتين. هذه الخطوة الأولى، بعد في الخطوة الثانية ال BPG اللي هو 1,3 باي phosphoglycerate. شو بنسوي فيه؟ بنسوي له reduction عشان نحوله ل G3P. اوكي، فهذا G3P طبعا glyceraldehyde 3 phosphate. انزين، يعني احس يمكن البعض يتساءل هالاسامي طويلة نحفظها ولا لا؟ حفظوها already، ما في له كم اسم يعني، بس حفظوهم يعني عادي يجيبونهم. انزين اوكي، this stage قصدهم فيها ويش؟ قصدهم فيها reduction. This stage utilizes NADPH and some ATP produced in the light reactions. هذه مرحلة الريدكشن احنا نستخدم فيها NADPH وبعض من ال ATP اللي من وين طلعناهم احنا او وين انتجناهم في اللايت reactions. انزين ف G3P is reduced and chemically able to store more energy and form larger organic molecules such as glucose. فال G3P احنا في البداية بس عشان ما تخربطون. انزين، في البداية 3PG سوينا له reduction طلع لنا G3P، فهذا ال G3P already reduced. اوكي،
فبما أنه reduced فهو كيميائيا يقدر يسوي أو مسامحة يقدر يخزن طاقة زيادة، أوكي، ويشكل organic molecules أكبر نفس الجلوكوز يعني. إنزين، مني قاعد يراويكم الريدكشن كربون دايوكسيد ريدكشن. أول شي عندنا 3PG نبى نحوله ل G3P، بس ما يصير سيدا نحوله. أول شي بواسطة ال ATP نسوي phosphorylation لل 3PG. نسوي phosphorylation يعني وين؟ يعني نجيب لها فوسفيت، أوكي، نخليها ترتبط ويا الفوسفيت. إنزين، فإحنا من وين بنجيب الفوسفيت؟ من ال ATP، أوكي. فبيطلع عندنا BPG. بعدين هذا ال BPG بنسوي له reduction يعني وين؟ إحنا مو قلنا إن يعني لأن نتحكى في البيولوجي الريدكشن يعني إن إحنا addition of hydrogen ions، صح؟ ليش؟ لأن كل هيدروجين بتكون وياها electrons، وإحنا ندري كيميائيا يعني إن الريدكشن هو إنه تكتسب إلكترونات. فبما أن يعني الهيدروجين already ما تمشي إلا إلكتروناتها وياها في الجسم، أوكي، فالريدكشن إنه هي تكتسب هيدروجين. من وين بتجيب الهيدروجين؟ بتشوف هذا النات pH والله كو عنده هيدروجين خلا نبوق من عنده. كيف تبوق من عنده ويصير ما عنده؟ يصير نات P+. إنزين، كذي يتحول ل G3P، أوكي. فالناتج مال الريدكشن G3P كم واحد؟ إنزين، إحنا كم 3PG كان عندنا؟ 2، لا، فهذا بعد 2، بس هذا قاعد أراويكم حق كل واحد. إنزين، RUBP used in CO2 fixation must be replaced. الحين مو إحنا استخدمنا في أول خطوة في CO2 fixation استخدمنا RUBP. إنزين، الحين النبات مو بس اليوم يبغى يسوي photosynthesis، لازم على طول يسوي. إنزين، فلازم يعني يضمن مستقبله، يأمن له RUBP. إنزين، فلازم في إن يعني نسوي شو يسمونه regeneration لل RUBP. إنزين، فهذه آخر خطوة من الكالفن سايكل اللي هي regeneration of RUBP. يقول لكم every 3 turns of the Calvin cycle 1 G3P exits. أوكي، كل 3 فرات من الكالفن سايكل G3P واحد يطلع. إنزين، فيقول لكم 5 G3P molecules are used to remake 3 RUBP molecules. إنزين، خلا بس نريد نفكر فيها في مخنا. كل 3 فرات أوكي للكالفن سايكل يطلع عندي 1 G3P. إنزين، أوكي، أني عشان أسوي 3 وحدات RUBP أني محتاجة 5 G3P. عرفتون شلون؟ يعني يعني لازم تفكرون فيها. أوكي، حاطين لكم ده مني 5 في 3 carbons in G3P يساوي 3 في 5 carbons in RUBP. خلنا نشوف ده. 5 G3P يعطينا 3 RUBP. إنزين، وقلنا كل 3 فرات تعطينا 1 G3P. أوكي، فبس هذه السالفة يعني، بس لازم تفهمون هالشي بعدين بتعرفون. طبعا كم نحتاج؟ 3 ATP. أوكي، ترى كل الأرقام نفس الشي يعني 3 RUBP 3 ATP، وحق كل G3P وحدة 3 يعني 3 carbon cycle turns. إنزين، الرقم الوحيد اللي غير 5 G3P اللي هو اللي بنحتاجه عشان نطلع 3 RUBP.
انزين مني يعني صاير ملخص للكالفن سايكل. ديلين حاط لكم الاختصارات مهمين ترى. اوكي خلا اعطيكم مثال على الكالفن سايكل ان شاء الله يكون انه يفيدكم. خلا نعتبر ان يعني نعتبر روحنا مثلا يعني في الزمن العثماني. انزين ودائما يعني يجون مثلا وزراء من بلدان ثانية وكذي. فيعني إذا بيجون يعني مثلا بيجي وزير للقصر ما نطلع نستقبله بشخص واحد، نطلع مثلا قولوا إن مثلا خلا قانون من مخي يعني أوكي قانون من مخي إن في هذا القصر مثلا كل ضيف يجي نطلع له 5 يستقبلونه. إنزين نطلع له 5 يستقبلونه. فال5 دلين هم ال RUBP أوكي والضيف الواحد اللي يجي هو CO2. فبيجي بيسلم عليهم يعني بيسلم عليهم هم واقفين أوكي واقفين صفت بعض كلهم كم 6. إنزين واقفين بعدين بيروحون يقعدون كل كرسي يشيل 3 بيقعدون أول شي في حديقة القصر بيشربون شاي. إنزين كل كرسي يشيل 3 حده أوكي ما يبون بعد يتغافصون already الكراسي واجد هم قاعدين في قصر كل 3 في كرسي. إنزين فيقعدون كل 3 في كرسي. طبعا شو يصيرون شو اسمه 3PG. بعدين يقولون يقولون إنه يلا حين بنروح نتغدى عشان نتنشط. اوكي نروح نتغدى عشان نتنشط. الغدا طبعا له قاعة بروحه. انزين يروحون يتغدون تزيد النشاط يعني عندهم لأنه ويش استخدموا ATP يصيرون BPG. اوكي بعدين في قاعة خاصة عشان يأكلون كنافة. انزين يروحون يأكلون كنافة ما دخل الكنافة في الناد PH يعني مشوها. اوكي يصيرون G3P. انزين فأول شي يعني هذا يعني يبون يغيرون مزاج الوزير اللي جاء. فأول شي لازم يسوون الشي على مرحلتين. أول شي يغدونه بعدين يأكلونه كنافة. اوكي لأن مني يوم هو كان 3PG الشاي مالهم ماسخ ما عجبه فلازم يغيرون مزاجه يخلونه مستانس G3P مستانس. اوكي فيسوونها على مرحلتين. اول شي يغدونه يصيرون BPG بعدين يأكلونه كنافة يصيرون G3P. اوكي اذا ما فادتكم السالفة طوفوها. انزين اذا فادتكم زين. المهم ان يعني القصور الملكية طبعا مو ضيفين يجون يعني دائما في ضيوف يجون. اوكي وقانون عندهم يعني خلينا نحط في بالنا من القوانين اللي عندهم ان كل ضيف يجي يستقبلونه 5. اوكي ثاني شيء الكراسي مالتهم مصممة ان كل 3 في كرسي سواء حزة الشاي سواء حزة الغداء سواء حزة الكنافة. اوكي كل شيء. المهم ما علينا من القصة نرجع للكالفن سايكل مالتنا. في هالكالفن سايكل قاعد يسوي لكم 3 فرات يعني شوفوا 3CO2 يعني 3 فرات. ليش؟ لأنه يبغى يراوينا إن في G3P واحدة طلعت. أوكي إحنا قلنا كل 3 فرات تطلع واحدة G3P. إنزين فجو 3 CO2 كم بيطلعون لهم؟ إذا 3 CO2 إذا كل CO2 واحد يطلعون له RUBP واحد فيطلعون 3 RUBP. إنزين طبعا كل RUBP وكل CO2 يجتمعون يشكلون يشكلون 6 carbon molecule. أوكي فكم 6 carbon molecule عندنا حق 3 فرات 3 6 carbon molecules. بعدين قلنا لكم إن كل كرسي يشيل 3. أوكي خلينا نتخيل فينقسمون كل C3 أو كل 3 carbon molecule يكونون في صوب كل واحد منهم نسميه 3PG. بعدين باستخدام
ال ATP لأن بنسوي phosphorylation، أو خلينا نقول لازم نسوي دقيقة نسيت أقول لكم شيء. هذا كله fixation، أوكي، وهذا كله reduction. إنزين، فهذا fixation بيشلته fixation و reduction. المهم إنه صاروا عندنا دلين، إحنا نبغى نحول من هذا نحوله لدا، بس قلنا لكم ما يصير في خطوة واحدة، أوكي. فشي يسوون؟ أول شي ATP يستخدمون، طبعا لكل 3PG واحد يستخدمون ATP واحد، يسوون phosphorylation يطلع لهم 6BPG، أوكي. ليش 6؟ لأن في البداية بدينا ب3CO2. إنزين، المهم بعدين نستخدم ناد pH لأن نبى الهيدروجين مالته عشان نسوي reduction، يطلع عندنا هذا. المهم خلصنا الريدكشن. نقطة مهمة، ليش أنا في البداية قلت إن الكالفن سايكل نقدر نسميها C3 reaction؟ إنزين، ليش قلنا كذي؟ لأن طالعوا مني مكتوب C3، مني مكتوب C3، مني مكتوب C3، لأن لو سوينا الكربون دايوكسيد fixation يعني خلاص الفيكست مولكيول يكون 3 كربون مولكيول. عرفتون ليش؟ فهذا السبب، لأن بعدين بنشوف C4 molecules وغير يعني. إنزين، فش اسمه، كل 3 فرات طبعا بيطلع لنا واحد G3P. إنزين، بنجمع احنا كل 3 فرات بيطلع لنا واحد G3P، بنقعد نجمعهم لين ما نحصل 5G3P. إنزين، لين حصلنا 5G3P بنستخدم لهم 3 ATP عشان نطلع 3 RUBP. بعدين بنستخدم ال RUBP حق ضيوف جديدين جدد، أوكي. هذا عبارة عن شو اسمه regeneration of RUBP، أوكي. فهذه الكالفن سايكل، إن شاء الله تكون يعني سهلة بالنسبة لكم. إنزين، مو كل النباتات تسوي ال C3 photosynthesis، أوكي. The majority of plants carry out C3 photosynthesis. أنا مساعش قلت لكم إن الكالفن سايكل نقدر نسميها C3، أوكي. لا، قصدي إنه في نوع نسميه C3 photosynthesis، أوكي، اللي هو اللي شفناه قبل شوي. الحين بتشوف نوع غير. إنزين، المهم the majority of plants carry out C3 photosynthesis. The first detected molecule following fixation is the 3 carbon molecule 3PG. يعني أول molecule من عقب الفيكسيشن خلاص الأول fixed molecule اللي هو ال 3PG. إنزين، C3 plants use the enzyme RUBP carboxylase. تتذكرون هذا وش اسمه أو ما تتذكرون؟ اسمه روبسكو، لازم تتذكرون RUBP carboxylase اسمه روبسكو، ويشغل حوالي 20 ل 50% من البروتين كونتنت في الكلوروبلاست. إنزين، طبعا RUBP carboxylase من اسمه نستخدمه ويا ال RUBP. إنزين، إحنا ال RUBP متى نستخدمها في الفيكسيشن مال CO2. إنزين، عشان يطلع لنا عشان يطلع 3PG. طبعا 2 3PG بيطلعون لنا. إنزين، وين تصير العملية؟ احنا ندري already يعني، اوكي، تصير العملية في الميزوفيل سيلز. إنزين، لكن مسامحة قصدي في الستروما، لكن وين تصير بشكل عام؟ في النسيج مال النبات، تصير في الميزوفيل سيلز. إنزين، هادلين الميزوفيل سيلز هم الخلايا اللي تتركز فيهم الكلوروبلاست وتتم فيهم الفوتوسينثيسيس، يعني نقدر نقول بكثافة. إنزين، فهذه الكالفن سايكل مال C3 plants. CO2 يدش يصير له fixation، بعدين
يطلع عندنا ناتج الفيكسيشن 3PG، يصير ريدكشن نحصل G3P. عقب الريدكشن لازم نسوي RUBP regeneration. اوكي انزين. other types of photosynthesis. In hot dry conditions stomata must close to avoid wilting. في البيئة أو الظروف الحارة والجافة الستوماتا لازم تنصك عشان نتفادى ذبول الأوراق. إنزين. in leaves في الأوراق مالت النبات CO2 decreases and O2 increases. احنا ندري إن الستوماتا شو تدخل على النبات؟ تدخل CO2. فإحنا إذا صار hot dry conditions وصكينا الستوماتا طبعا ما بدش CO2، فش بيصير CO2 decreases، كمية CO2 تقل. وش اللي يتركز عندنا؟ ال O2. إنزين. فهذا ال O2 starts combining with RUBP leading to the production of CO2. اوكي ال O2 يقعد يرتبط بال RUBP لأن صارت هالحالة ويطلعون لنا CO2. This is called photorespiration. هذا نسميه photorespiration. اوكي تنفس الضوئي نقدر نقول. انزين. C4 plants solve the problem of photorespiration. يعني C4 plants عندهم حل، ما يصير عندهم photorespiration لأن عندهم حل ثاني. انزين. C4 plants fix CO2 to PEB forming oxaloacetate. اوكي اللي هو C4 molecule. انزين. عشان كذي احنا نسمي الفوتوسينثيسيس في هالنوع من النبات او نسميها النباتات C4 plants لأن عقب الفيكسيشن ما يطلع لهم C3 molecule، يطلع لهم C4 molecule. انزين. المهم يقول لكم the bundle sheath cells as well as the mesophyll cells contain chloroplasts. في ال C4 plants ال bundle sheath cells اللي هم الخلايا المحاوطين للعروق مالت الأوراق النبات. تشوفون ساعات يعني الأوراق فيهم نفس العروق، الخلايا المحاوطين بهالعروق اسمهم ال bundle sheath cells. انزين. ففي ال C4 plants مو بس ال mesophyll cells فيهم chloroplasts، حتى ال bundle sheath cells. انزين. المهم the mesophyll cells are arranged concentrically around the bundle sheath cells. اوكي الميزوفيل cells يكونون منظمين ومتركزين حوالين ال bundle sheath cells. يبين في الرسم أزيد. يعني تشوفوا في ال C3 plants إنه عادي الميزوفيل cells متوزعين. اوكي طبعا دلين ال bundle sheath cells. اوكي تشوفوا دلين يعني هالمنطقة المظللة بالأصفر هذه ال bundle sheath cells. الميزوفيل cells عادي كل مكان. شوفوا هذا في ال C3 plants. انزين خلنا نطالع خلنا نطالع ال C4 plants. تشوفوا وين ال bundle sheath cells صايرين وتشوفوا وين الميزوفيل cells صايرين متركزين حوالينهم متجمعين عليهم. انزين فهذه الحالة في ال C4 plants. انزين. المهم in C4 plants the enzyme PEP carboxylase أو نقدر نسميه PEPcase. يعني إحنا في ال C3 plants استخدمنا RUBP carboxylase أو Rubisco. في ال C4 plants ما بنستخدم هذا، بنستخدم PEP carboxylase أو PEPcase نقدر نسميه. إنزين عشان شو نسوي to fix CO2. إنزين إحنا في C3 كنا نسوي fixation لل CO2 ويا RUBP، لكن في ال C4 plants بنسوي fixation ويا PEB. إنزين اللي هو C3 molecule. فال CO2 هو في كربونة واحدة، ال PEB في 3 كربونات ويا بعض ويسوون 4 كربونات. إنزين فيسوون لنا oxaloacetate اللي هو C4 molecule. فنشوف الرياكشن PEB plus CO2 بواسطة PEPcase أو PEP carboxylase يعطينا oxaloacetate اللي هو C4 molecule. إنزين
هذه أول خطوة CO2 fixation. أوكي. بعدين ال reduction oxaloacetate is reduced to malate which is pumped into the bundle sheet cells. بعدين ال oxaloacetate يصير له reduction يتحول إلى malate. هذا الماليت يدش للبندل شيت سيلز. يعني شوفوا هذا العملية الأولى صارت وين؟ في الميزوفيل سيلز. إنزين بعدين اللي بيصير في البندل شيت سيلز. أوكي. من عقب ما يتم إنتاج ماليت خلاص ندش على البندل شيت سيلز. إنزين in here يعني in the bundle sheet cells C4 molecule is broken down into CO2 which enters the Calvin cycle. إنزين إحنا مو قلنا الماليت بدش البندل شيت سيلز، والماليت هو عبارة عن C4 molecule. إنزين هو بدش شو يسمونه بدش البندل شيت سيلز، ومن هناك بيتقسم بيطلع لنا CO2s. إنزين طبعا دلين CO2s بدشون الكالفن سايكل اللي هي بتصير وين هالمرة؟ بتصير في البندل شيت سيلز. إنزين فهذا في C4 plants لازم تفرقون بين C3 و C4. إنزين photosynthetic rate in C4 versus C3 plants. الحين بنشوف يعني بنقارن بين C4 و C3. إنزين in hot and dry climates في البيئات اللي تكون حارة وجافة. إنزين net productivity of C4 is about 2 to 3 times of C3 plants. محصلة الإنتاجية مالت C4 plants تكون ضعفين أو حتى 3 أضعاف الإنتاجية مالت C3 plants. C4 plants avoid photorespiration. C4 plants تتفادى الphotorespiration. احنا قلنا في ال hot and dry climate إذا C3 plant انحطت في بيئة حارة وجافة شو يصير؟ يبدأ ال RUBP يرتبط ويا ال O2 ويطلعون CO2. هذا نسميه photorespiration. هذا الشيء احنا ما نبغاه. اوكي. فالC4 plant تتفادى ال photorespiration بواسطة انه هي ويش تستخدم PEPcase اللي هو PEP carboxylase الانزيم اللي هو شو يسوي؟ يسوي fixation لل CO2 ويا ال PEP. اوكي. مو نفس ال C3 plants. ال C3 plants ايش كانت تسوي؟ كانت تستخدم RUBP carboxylase اللي هو انزيم روبسكو. انزين فش اسمه طبعا ال PEPcase او خلينا نقول اول عن هذا ال RUBP carboxylase روبسكو كان يجمع ال RUBP ويا ال O2 صح؟ هذا الحكي اللي قلناه في C3. لكن ال C4 تتفادى هالمشكلة تستخدم PEPcase. ليش؟ لأن ال PEPcase does not combine to O2. إنزين ال PEPcase ما يسمح لل PEP مسامحة ما يسمح لل PEP إنه يرتبط بال O2. بهالطريقة نكون تفادينا ال photorespiration. إنزين فيقول لكم even when stomata are closed حتى لين الستماتا تكون مسكوكة CO2 is delivered to the Calvin cycle in the bundle sheet cells. حتى لين الستماتا مسكوكة بعد نقدر ان احنا نوفر CO2 ونوصلها للكالفن سايكل اللي هي وين تتم في البندل شيت سيلز. إنزين هذا بعد فرق من الفروق اللي بين ال C3 و C4 إنه في ال C4 plants الكالفن سايكل تتم في البندل شيت سيلز. إنزين إنزين خلا الحين هذا شفنا في هذه الظروف أو في هذه البيئة. إنزين in cool moist environments في البيئة اللي تكون يعني ما نقول باردة بس إنه جوها لطيف. إنزين ورطب يعني زين الجو. إنزين C4 plants cannot compete with C3 plants. يعني حتى ما في أي مقارنة. ما نقدر حتى إن إحنا نقارن C4 plants بالC3 plants. بلا شك C3 plants في هذا الانفايرمنت تشتغل أحسن من C4 plants. إنزين أوكي. الحين في نوع ثالث من الفوتوسينثيسيس اسمه كام فوتوسينثيسيس اللي هو اسمه صعب والله. كراسولا ما أعرف أقرأ
إنزين acid metabolism. المهم الاسم الأول ما أدري شنو. المهم يقول لكم after the flowering succulent plant family in which it was first found. يعني هذا الاسم اللي شطوله مسمينه على اسم عائلة من النباتات المزهرة. أوكي، نباتات ما يسمونها الزهرية. إنزين اللي حصلوا فيها هالفوتوسينثيسيس، فخلاص سموا الفوتوسينثيسيس على اسم هذه النبات اللي حصلوا فيها أول شيء. أوكي. إنزين can plants separate carbon fixation by time rather than physically as seen in C4 plants. فالcam plants يعني تفصل الكربون فيكسيشن ويا الوقت. أوكي، مو نفس السي 4 plants. السي 4 plants كان الفصل يتم physically. أوكي، يعني شلون؟ يعني أول شيء يصير في مكان، بعدين يصير في مكان. أول شيء يصير في الميزوفيل سيلز، بعدين نسوي فيكسيشن، بعدين ويش نروح البندل شيت سيلز. أوكي، هذا physical separation. بس في الكام بلانت ما يتم الفصل بهالطريقة. أوكي، يتم من خلال يعني الوقت. أوكي، فإيش اللي يصير في الكام بلانتس؟ during the night the stomata are open. stomata مالت الكام بلانتس تتبطل في الليل. إنزين cam plants use pepcase to fix CO2. يعني هذا تشابه ما بين ال C4 والكام، إن الكام plants تستخدم نفس الإنزيم pepcase. إنزين pepcase لأنه 3 carbon molecule، طبعا بعد بيعطينا C4 molecule. طبعا هذا على طول بيعطينا malate. إنزين في ال C4 ذكر لنا انه يطلع اوكزالاسيتيت، بعدين نسوي له ريدكشن ويطلع ماليت. مني ما قال بصراحة، ما ادري اذا يطلع اوكزالاسيتيت وبعدين عقب الريدكشن يصير ماليت، مو مكتوب. المهم انه بيعطينا ماليت. انزين هادلين الماليت are stored in large vacuoles in mesophyll cells. دلين الماليت بنخزنهم في vacuoles كبار في الميزوفيل cells. اوكي، بعدين شو يصير في الكام فوتوسينثيسيس؟ هذا اللي تحكينا في الليل. انزين الحين بنشوف في النهار شو يصير. خزناهم، نشوف في النهار شو يصير. during daylight NADPH and ATP are available. خلال النهار NADPH وال ATP بيكونوا متوفرين from light dependent reactions اللي هم ال light reactions. انزين يعني reactions اللي تعتمد على الlight. انزين stomata closed for water conservation but CO2 cannot enter photosynthesizing tissues. فالاستماتة في النهار بتكون مسكوكة. ليش؟ عشان نحفظ الماء. لكن بما أن الاستماتة مسكوكة CO2 ما يقدر يدش. أوكي، لكن إحنا already من الليل مأمنين روحنا. already إحنا من البارحة يعني مخزنين ماليت، فعادي. أوكي، ما يقدر يدش CO2 للphotosynthesizing tissue. عادي، إحنا already من أمس مسوين ماليت ومخزنينه بنستخدمه. إنزين بس أهم شي نصك الاستماتة، ما نبغى الماء يطلع. المهم C4 molecule malate formed at night releases CO2 during the day which enters the Calvin cycle. الحين الماليت اللي احنا مخزنينه من أمس حزته الحين بنستعمله. أوكي، بنخليه يتفتش يطلع CO2. هذا CO2 بدش الكالفن cycle. إنزين photosynthesis in cam plant is minimal due to the limited amount of fixed CO2 at night. الفوتوسينثيسيس في الكام plants يكون قليل. أوكي، أو محدود. ليش؟ لأن أصلا كمية CO2 اللي خزناها في الليل محدودة. أوكي، الماليت هو عبارة عن C4 molecule في 4 كربونات، حده يطلع لي 4 CO2، وإحنا ما قاعدين ندخل CO2 واجد. يعني الفوتوسينثيسيس في الكام plants محدودة. إنزين مثال على الكام plants الباينابل، الأناناس. أوكي، تشوفوا مني ما في إنه والله يدش بندل شيت، يدش ما أدري وين، أول شي يكون مني بعدين يكون مني. لا، تشوفوا كامل ما في. السيبريشن مو physically
لأن الفيزيكال separation يصير في C4 plants، لكن في الكام plants مو physical separation ويا الوقت by time. إنزين شوفوا night بعدين يصير day، وقلنا ايش يصير في العمليات وهالحكي. إنزين photosynthesis and adaptation to the environment. Each method of photosynthesis has its advantages and disadvantages depending on the climate. كل وحدة من طرق الفوتوسينثيسيس سواء ال C3 C4 ولا الكام عندها إيجابيات وسلبيات على حسب البيئة اللي نحطها فيها. إنزين يعني نقدر نقول كل نوع من الفوتوسينثيسيس يعني كل وحدة لها ملعبها، عرفتون شلون؟ كل وحدة لها مكانها اللي تشتغل فيه عدل، إذا غيرتون بيئتها بتطلع مساوئها. إنزين ما تقدر تشتغل عدل. المهم C4 plants most adapted to. C4 plants وين ملعبهم high light intensities, high temperatures, limited rainfall. إنزين C4 plants وين ملعبها البيئة اللي تكون فيها يعني كمية ضوء الشمس واجد، حرارة عالية، أمطار قليلة جدا. إنزين أما C3 plants وين ملعبها؟ C3 plants better adapted to cold temperatures below 25 Celsius. cool temperatures يعني جو بارد، جو زين كذي. أوكي المهم أقل من 25 Celsius، يعني هذا في البحرين عندنا بارد واجد 25. إنزين high moisture بعد، يعني C3 plants أحسن مكان لها مكان بارد ورطب. إنزين cam plants are better adapted to extreme aridity، يعني الكام plants أحسن شي لهم الجفاف اللي جدا عالي. ما تشوفون الأناناسة من برا شلون يابسة حدها؟ يعني الجفاف جدا عالي، تذكروا هالشي. فبهذا نكون خلصنا الفوتوسينثيسيس كامل. أتمنى إن يعني أهم شي في البداية تركزون على البيجمنت، بعدين اللايت رياكشنز واجد مهم. في الكالفن سايكل هالسوالف تعرفون شو يصير في كل وحدة، تفرقون بين C3 C4 والكام بلانتس. C3 قلنا لكم قصر عثماني، تبون تعتبرون C4 قصر عباسي والكام أي شيء. أوكي قصر سلجوقي، كيفكم. حطوا أي مثال تحسون إنه تقدرون تشتغلون عليه وتتذكرونه، وبالتوفيق.